خضعت النجمة اللبنانية نانسي عجرم مؤخراً إلى جلسة تصوير، حيث انتشرت لها صور جديدة، وهو ما بدا خلال فيديو نشرته على حسابها الخاص على تطبيق الصور والفيديوهات إنستغرام، حيث ظهرت وهي ترتدي كنزة نقش عليها كلمة عليا، محققة أكثر من 546 ألف مشاهدة. وفي السياق نفسه تنقل ناشطون على مواقع التواصل الاجتماعي فيديو آخر لنانسي عجرم وهي تراجع مع المصور ما تم تصويره، وفي أثناء ذلك سمعت سعال إحدى العاملات في فريق العمل، وحين تكرر الأمر نبهتها إلى ذلك وأشارت إلى أن ساعة الوحدة يمكن أن تصبح الآن ترند على مواقع التواصل الاجتماعي. وتفاعل مع تعليقها الكثير من المتابعين وتداولوا الفيديو بشكل واسع، وتذكر هؤلاء الآثار النفسية وحالة الهلع التي يسببها الفيروس المستجد. ويشار إلى أن الفنانة اللبنانية نانسي عجرم ودعت العام 2020 مع محبيها ومتابعيها خلال حفل أقامته في العاصمة المصرية القاهرة، ونشرت على حسابها على إنستغرام صورة التقطت لها خلاله، حيث تألقت بفستان من المخمل الأسود. وكان العام 2020 من أسوأ الأعوام على النجمة اللبنانية نانسي عجرم، التي عانت من مشكلة منذ بداية العام عقب أزمة اقتحام الفيلا الخاصة بها من قبل المدعو محمد الموسى، وما حصل بعدها بينه وبين زوجها، الأمر الذي تسبب بصدمة لها حدت من اندفاعاتها الفنية قبل أن تعود إلى طبيعتها في العمل خلال الأشهر الأخيرة من السنة.